السلام عليكم، معكم خالد كايمودي فيت. نتمنى تكونوا بخير خير. مرحبا بكم بودكاست جديد، فري توك، ريل توك. والصراحه دوك لي زينيسيال جات بحال فطرت. المهم ديديكاس. شحال من واحد قال لي جات بحال فطرت، دونك علاش لا نسميوها فطرت واخا هي فري توك ريل توك. ما عليناش. دونك في هذا البودكاست هذا على حسب السونداج اللي درتو في انستغرام غادي ندويو على سكوات افري داي. فوالا. دونك هذا سكوات افري داي نفسر لكم الكونسيبت شنو هو واحد ديفي باش يشوفوا تالفين لي بيرفورمانس ديالهم يقدروا يوصلوا باش يربحوا في لا فورس، يربحوا في لونديرونس. ليبرتروفي حتى هي واخا الموسكل ما نقولش لكم ما كيرتاحش، ولكن ما كيرتاحش بزاف بحال خليتي بيناتهم واحد يومين ولا واحد 3 ايام. و تشالنج ديال السكوات افري داي كان لمده شهر. فوالا هذا هو الكونسيبت ديال سكوات افري داي، ماشي بالبوا كور بوحدو ولكن بالبارا وبالتياسك، دونك بالثقل. فوالا دونك هذا ما كان. دونك بالنسبه للناس اللي عارفين الكونسيبت ديال سكوات افري داي، واحد بلان في هذا البودكاست هذا ما كنشوفش في الكاميرا، ولكن قررت انني نشوف الكاميرا وعاوتاني ما نشوفش في الكاميرا. المهم داكشي على حسب سا ديبون. دونك بالنسبه لهاد التشالنج هذا ديال سكوات افري داي، المده ديالو شهر. كتريني 7 ايام في السيمانه، ما كتاخذش نهار ديال روبو. كتريني سكوات وكتريني معاه لي موسكل حدا اخرين. كاين اللي كان كيدير مثلا سكوات افري داي في الصباح، المهم كيدير سكوات في الصباح وفي العشيه كيتريني لي موسكل الاخرين، ولا كيدير سكوات في الحصه اللي عنده وكيزيد من مورا سكوات كيزيد لي زيكزارسيس الاخرين اللي بغا يدير. دونك دابا ندوي لكم على التجربه ديالي الشخصيه ديال السكوات افري داي. شنو تعلمت منها، شنو هما لي ريزولطا اللي جاوني، علاش درتها، المهم علاش درتها بحال شنو تعلمت منها، وشحال المده باش درتها، وشنو هي لا لوجيك اللي خدمت بها انا. دونك انا عرفت راسي انني ما نقولش لكم ما يمكنش لي نتريني 7 ايام على 7 ايام، ولكن اللي صار اللي كنتريني فيهم انايا ولا اللي قراب ليا ولا اللي مسجل فيهم ولا كنعرف فيهم الناس ما كيحلوش نهار السبت، وكاين كيحل نهار السبت وما كيحلش سميتو نهار الاحد. دونك قررت انني ندير داك السيستم ديال 30 يوم ولكن مقسم. ترينيت 5 ايام على 7 ايام لمده 6 سيمانات. دونك عاود ما ندير سكوات افري داي لمده 4 ديال السيمانات، درتو لمده 6 ديال السيمانات باش نكمل 30 يوم. دونك من الاثنين حتى الجمعه. هذا هو البلان الاول. البلان الثاني هو انه كوتي نعاس وماكله. دابا كنوصي فيكم داكور قبل ما ندخلوا لصلب الموضوع. كوتي نعاس والماكله كنت عطيه النعاس والماكله. المهم كانت شويه ديال القرايه ضروري، ولكن النعاس كنت كنوصل حتى 12 ساعه في النهار، تقدر توصل حتى ل 14 ساعه في النهار. راكم عارفين القرايه في الكليه تيكون عندك الوقت خاوي. دونك الوقت اللي ما يكونش فيه كنقرا، راني كنتريني فيه ياك، ولا ما كنتش كنتريني فيه وما كنتش كنقرا فيه راني ناعس. بهذا المعنى كنت كندير سياست قبل من الناس. اتخيل معايا كنتعشى كندير لا سياست قبل من الناس، مثلا نجي من لاصال ناكل ندير سياست ونوض ناكل باش نعاود الناس عاوتاني من بعد. دونك باش نسل لكم الريتم، وكان خصني ضروري ما اوبتيميزي ما امكن ريكوبيراسيون ديالي نهار اللي موراه. دونك فيتامين لي فيتامين ولي مينيرو كانوا ضروري منهم. باش نجيكم الصراحه الماكله كنت 6 حتى 7 الوجبات في النهار. دونك كنت كنفيق بكري واحد شويه ونرجع النعاس عاوتاني باش نكونوا متفقين. دونك كنت نفيق جويه الفجر، مع شحال ديك الوقيته كان الفجر. كنت لحت الديفي هذا في لاشين يوتيوب ديالي القديمه، ولكن لحت غير لونطرينمون، ما كنتش كاع كندوي ما والو. دونك كنت نفيق مثلا في وقيته ديال الفجر، كناكل ونرجع النعاس، نعاود نفيق عاوتاني نفطر الفطور الثاني ياك، وسوا كنرجع النعاس سوا كنمشي نتريني مثلا، ولا كنتسنى واحد الوقت كنقرا شي لعيبات ونمشي نتريني. ما عليناش. دونك كنت مثلا 2 فطورات 2 غداوات 2 عشاوات بهذا المعنى هذا، وكولاسيون من بعد مرات قبل ما نبغي نعس ولا مثلا ما بين الوجبات. وكان كيقدني الوقت حيت كان كيجيني جو ديال بصح. واحد البلان هو انني كنت حاسب الكالوريز ديالي في ستيلو ورقه، ولكن ما كنتش مقاد بروغرام زعما اون بوينت. ولكن بما انني كنت شحالاتي حسبت بالميزان وعارف مثلا الكتله ديال كل حاجه شحال غادي تعطيني ديال البروتين وكل شيء، كنت كندير عيني ميزاني هذه حتى هي. ولكن ما كانش داكشي مضبوط 100%. ولكن لي كالوري كنت عارف راسي شحال من كالوري كنت واصل شي 3000 وشي حاجه.
3000 وشي حاجه، ما عقلتش بالضبط، المهم كنت وصلت ل 3000 بالنسبه للديفي هذا. دونك كنت انا نورمالمون كنلعب 2700 بحال هكاك، 3000 ماكس. بالنسبه للديفي هذا دغيا طلعتها 3000 قريبه 4000 تقريبا. داكور. دونك هذه الحاجه الاولى بالنسبه للنعاس وبالنسبه للماكله. السبليمنتس شنو كان عندي؟ كانت عندي لارجينين، كانت عندي اكاجي ديك الوقيته، كانت عندي اكاجي وكانت عندي الطورين. فوالا، طورين و مغنيسيوم بوحدو ولا فيتامين سي بوحدها وعاد ملتي فيتامين. دونك مورا لونطرينمون كنت كناخد طورين، حيت عرفتي راه سيستم نيرفو كان كيكون عيان ديال بصح. كنت ناخد لا طورين، كنت كنخلط معاها المغنيسيوم وفيتامين سي مورا لونطرينمون. وقبل من النعس مغنيسيوم و500 ملغ ديال الفيتامين سي. فوالا. وفي الصباح ملتي فيتامين و على ما اظن 1 غرام ديال الفيتامين سي وصافي. قبل من لونطرينمون كنت كناخد شحال ديال الاكاجي، مره كناخد 5، مره كنطلع حتى ل 10. فوالا، على حساب انا كيفاش داير المود ديالي، كيفاش داير. مثلا الا كنت مثلا السبت والحد ارتاحيت، اللي ديما كنرتاح فيهم السبت والحد. السبت والحد فاش كانوا عندي الراحه نهار الاثنين، عندك الاثنين وثلاث ولا 4 واحد شويه، ديما 5 غرام 7 غرام ماكسيموم. ولكن اون فوا كندخلوا الاربع خميس جمعه ضروري 10 غرام. فوالا. دونك هادي بالنسبه للسابليمنت. بالنسبه للماكله، الكاربس كان عندي مفزع ديال بصح مورا لاصال ضروري داك سميتو نودلز بحال المهم اندومي، ماشي اندومي ولكن بحال الشكل ديال الاندومي. دونك كنت كنصاوبهم انا مورا لاصال ديريكتومون. هما اول حاجه تخيلوا كناكل نفس الحاجه من مورا لاصال لمده 6 ديال السيمانات. وانا كناكل نفس الحاجه من مورا لاصال حتى فاش سالي ديك 6 ديال السيمانات ما بقيتش كنحمل شي حاجه سميتها نودلز ولا اندومي ولا المهم سميوها اللي بغيتو تسميوها، ما بقيتش كنحملها. ولكن كان عندي الكارب مفزع ديال بصح. هذه بالنسبه للتغذيه وبالنسبه المهم التغذيه زعما الماكله والسبليمنتس. بالنسبه للونطرينمون شنو كنت كندير؟ كندخل ما كنتش كندير غير سكوات بوحدو، حيت ما كنحملش اني نسخن كوادريسيبس ولا لي زيسكيو غير بالبواد كور. دونك كنت كندخل كندير واحد 5 سيريات ديال ليكس اكستنشن باش نكونوا متفقين. واحد 5 سيريات. ما كنتش كنمشي كنت كنمشي حتى لا برولور، ولكن ما كنتش كنمشي حتى ليشاك. فوالا. دونك كنت كنمشي حتى تنحس صافي بالكوادريسيبس ديالي سخن ديال بصح. دونك 5 ديال لي سيري. من موراها كندوز سكوات، والسكوات حتى هو 5 ديال لي سيري. من مورا ما كنسالي السكوات وليكس اكستنشن اللي كان قبل منا، كندوز شي بارتي ديال الكور. دونك كان عندي اثنين وثلاث كنت كنتريني شي حاجه في الابر بودي. الاربع كنت كندير غير ليكس اكستنشن وسكوات ولي مولي حتى هما لي مولي. نهار الاربع لي مولي كنت كندخلهم 3 المرات، ولكن نهار الاربع صافي هادشي اللي كنت كندير. ونهار الخميس والجمعه عاوتاني ليكس اكستنشن وسكوات وعاد شي حاجه في الابر بودي بحال هكا كنت. وعلى ما اظن كاع كنت واحد الوقيته كندير فاش كندير ابر بودي بحال كنقولوا كندير شي جوج ديال لي جروب موسكولير باش نعاودو جوج مرات بحال كنخدم هالف بودي. المهم شي هالف بودي 100%. نقدروا نسميو بي بي ال. المهم هادشي كامل بحال هكا كنت كندير سكوات. المهم ليكس اكستنشن سكوات وندوز شي حاجه في الابر بودي. واحد الوقيته كاع كنت جامع كنت كندير سوبر سيت ديال الصدر وديال الدورسو. المهم تيمشي ضروري. دابا كنديرو غير على سكوات افري داي. دونك هاد القضيه ديال السكوات افري داي شنو زادت ليا في الفوليوم واحد. المهم السيمانه الاولى لي كورباتور مورا كل حصه لي كورباتور ندير اليوم نجي غدا عاوتاني يعاودوني لي كورباتور. وقع لي كورباتور لمده واحد شي سيمانه. السيمانه الاولى نص ديال السيمانه الثانيه. من موراها كانوا كيجوني لي كورباتور من اثنين علاش؟ حيت موراها اثنين صافي ثلاث كتدخل كتريني عاوتاني داك لاسيد لاكتيك صافي كيولف داك البلان كامل. عاوتاني اثنين يجوني لي كورباتور. الويك الخامس والسادس ما بقاوش كاع كيجوني لي كورباتور. ونوصل لكم عاوتاني فين وصلت في الويك الخامس والسادس. ما كنقول لكم هادشي وكنتخيل حيت راه كنت عايش في واحد نقول لكم كنت ساد عليا في واحد لابول اللي الهربه ديال بصح لونطرينمون الماكله القرايه واحد شويه التفراج. المهم فاش نكون كناكل ولا شي حاجه
وصافي. والناس كنت كنعس بزاف حتى لواحد الوقيته ولاو كيضرني الطرابيز ديالي ديال بصح بالناموسيه. دونك فوالا لي كورباتور مشاو مني، لي كورباتور ولفت سكوات افري داي. ريزولتا، احسن ريزولتا جاوني في 3 سيمانات الاولين. واحد لو كان ديال الفوليوم موسكولير، شنقول لكم الهربه ديال بصح. احسن فخاد دازو عندي هما ديال دوك 3 سيمانات، نقدر نسميو غير بامب، ولكن احسن فخاد شفت عندي هما في دوك 3 سيمانات الاولين ديال السكوات افري داي. لا فورس طلعت فيها ديال بصح، بهذا المعنى طلعت ديال بصح. ولكن شنو كنت كندير؟ كنت مثلا السيمانه الاولى ممكن نطلع شويه بشويه 10 كيلو، لا 10 موراها 20 20. المهم البار ماشي اولمبيك باش نكونوا متفقين، حيت الصال بلديه. المهم شي حاجه بحال هكا. فاش كنشوف راسي انني غادي نفوت واحد لا ليميت، واخا ماشي لا ليميت ديالي، كنا نفوت واحد لا ليميت ونعي راسي ونعي الدماغ ديالي ونعي سيستم نيرفو، اش كندير؟ كنبقى على داك الوزن وكنضرب به واحد 2 ولا 3 ديال لي سيري بنفس داك الوزن. داكور. المهم كنت كنسخن مزيان، كلشي عاد كندخل. زادت ليا لا فورس ديالي حتى طلعت شحال 95 كيلو. 95 كيلو بلا لابار. لابار كانت فيها شي 15 كيلو ولا ما عرفتش 10 كيلو، المهم شي حاجه بحال هكا. أه صافي طلعتها في الاخر ديال 4 ديال السيمانات. وصلت ل 95 كيلو. شحال من ريبيتيسيون؟ 8 ديال لي ريبيتيسيون بالنسبه ل 95 كيلو. دابا ما كنقدرش نضرب 95 كيلو باش نكونوا متفقين. هادشي اللي كاين. شنو هو البلان الاخر؟ من موراها فاش وصلت ل 95 كيلو ضربت واحد نهار 100 كيلو، ولكن 3 ديال لي ريبيتيسيون وتعذبت فيها ديال بصح، وما حسيتش بفخادي، حسيت بالركابي خدامين كثر وما حملش داك البلان. وانا نقول حبس، خليني نبقى غادي على الريتم مزيان، بديت زوين نكمل زوين، ما نخسرش البلان. فوالا. السيمانه الخامسه والسادسه البوا ما بقاش كيطلع، حيت وصلت نقولوا واحد لا ليميت. حيت في البوا انايا في البوا في ديك الوقيته كانت فيا 65 كيلو. فوالا. حيت كنت درت واحد لاماس طلعت على 75 وعاود طيحت. وفاش بديت الديفي هذا واخا طلعت لي كالوري، لي كالوري مشاو مع الديفي مشاو مع الديفي وكلشي. دونك ما تشحمت ما والو، ما تزاديتش في الوزن، فهمتي؟ حيت سميتو السكوات راه كيخدم ليك الكارديو ديال بصح، كيحرق ليك لي كالوري ديال بصح. تيستو باش نكونوا متفقين. لي زابدو 3000 قلت لكم قريب 4000 كيلو كالوري، ولي زابدو كانوا مرسومين. خصني نقلب على تصاور واخا حيت ارشيفيتهم، عندي تصاور ديال ديك الوقيته. وفي ديك الوقيته بحال جاني راسي بحال داير واحد لاسيش، بهذا المعنى. ما كنتش في ديفيسيت كالوري باش نكونوا متفقين، ولكن اصلا الكور ديالي ميتابوليزم غابيد. وعاد كنت كندير فهمتي لونطريمون، كنت كنتريني كانت تيرموجينيك ديال بصح. زعما راه كنت كنسالي لونطريمون. خصني باش ندوز لونطريمون الثاني كان خصني نحيد بعدا حوايجي ولا شي حاجه باش نبدل، باش مثلا لا كون شي كوروندير ولا شي حاجه ما يضربنيش في ظهري. المهم ما عليناش. السيمانه الخامسه والسادسه هبطت البوا. فوالا هبطت البوا. علاش؟ حيت فخادي ما بقيتش باقي كنحس بهم. كونجيسيون ما كطلعش، كنبغي نكونتراكتي ما كايناش كونتراكسيون. عرفتي ديك القضيه اللي كنقولوا مع شرينك ولا شي لعيبه. المهم صغارو ديال بصح، صغارو ديال بصح. تماك فين عرفت ان صافي فخادي. قالوا لي خويا تشاو الله يسهل عليك، كمل راسك حنا ندخلوا نمشيو بحالاتنا. المهم مشيت لديك الدرجه، ولكن صغارو واحد شويه. دونك ولكن كان في دماغي خصني نكمل الديفي باي طريقه كانت. هاد الديفي هذا البلان منه على حساب داكشي اللي قريت وعلى حساب اللي جربت انايا، خصو يكون عندك واحد الدماغ ديال شي واحد اللي ما غاديش يتسوق. خصو يمشي غادي تريني باي طريقه كانت بالعقل، ولكن غادي يمشي غادي تريني. تولف ديك لا روتين. ولفاتني واحد لا روتين، لا واش نقول لكم. اصلا بودي بيلدين كتولفك واحد لا روتين، ولكن بالسكوات افري داي ومن مورا تريني شي مسكل حدا اخر. المهم وصلنا ل 15 دقيقه. تريني شي مسكل حدا اخر
راه الهربه ديال بصح. تتسالي سكوات كدوز مثلا الصدر وخصك تضرب مزيان باش الصدر حتى هو ما يطيحش، الكتاف ما يطيحوش، الدورسو ما يطيحوش، وتبقى في واحد الوزن اللي هو مزيان. دونك فهمتي الدماغ ديالك خصو يتبعك، الا ما تبعكش دماغك عارف راسك انك ما تقدرش على هذا الشيء. دونك البلان اللي تعلمت هو انه اولا تزادني لا فورس، تزادني ليبرتروفي ميسكولير، تزادني لونديورونس، وتزادني باش نقول لكم واحد الحاجه اللي سميتها لا بيرسيفيرونس. فهمتي انا اصلا بودي بيلدينغ الميسكولاسيون، فاش نقول بودي بيلدينغ كندوي على الميسكولاسيون. الميسكولاسيون علمتني شي حاجه سميتها لا بيرسيفيرونس، المثابره، انني ما عمرني ما يطلع لي الدم من شي روتين واخا كنمل منها، ولكن سكوات افري داي عرفتي زاد طبع عليا هاد القضيه ديال خصك تبقى غادي مع لا روتين اللي انت متبع حتى اخر دقيقه. ما خصكش تخوي براسك، خصك فهمتي بديتي بوين ا داير انك خصك توصل للبوين زاد خصك توصل ليه بهذا المعنى هذا. دونك تعلمت انني بديت نكمل صافي. دونك هذا هو البلان. دونك لا فورس تزادت، نشفت واحد شويه، نشفت حتى من واحد شويه نشفت باش نكونوا متفقين. عييت، طلع لي الدم، ولكن تعلمت واحد الاكسبيرونس اللي هي مزيانه ديال بصح. و شحال من واحد كنخدم معاه اللي تيكون عنده مثلا الفخاد طايحين ديال بصح، ما كنخدمش معاه بسكوات افري داي بهذا المعنى هذا، ولكن واحد 2 سيمانات 3 سيمانات سكوات افري داي بهذا المعنى اللي تيكون عنده فخادو طايحين ديال بصح روتار روتار. وكاين اللي تا هو واحد شويه ديال لا جينيتيك، ماشي سكوات افري داي ولكن فخاد افري داي لمده 2 3 سيمانات. هي بصح ديما كتبقى دير ديك لا سانتيز بروتييك، ولكن ما كتخليش الميزك ديالك يرتاح، ولكن كتولفو، كتحط عليه واحد ستريس بالماكله اللي كتكون نتايا مقاد، اللي كتكون مزيانه ومادابطيه وبالنعاس ديالك وكل شيء، غادي تعطيك ريزولتا. ومن بعد عاد ديكولي بحالك بحال الناس، تولي دير 3 المرات، واحد الوقيته تهبط ل2 مرات، واحد الوقيته تولي دير السيكل انك دير مره وموراها طلع ل2 موراها 3 وانت غادي بحال هكا. دونك هاد القضيه سكوات افري داي بالنسبه للناس اللي باغيين يديروها، ناخذ واحد المثال باش ما نزيدش نطول، راه وصلت 17 دقيقه. غادي تبدا بالباره خاويه، النهار الاول الباره خاويه ياك، غادي تقسم دوك 30 يوم ديالك، 30 يوم اللي عندك غادي تقسمها، غدير واحد البروغرام، غتشوف شحال الماكس ديالك اللي تقدر توصل ليه. حنا ما بغيناش نديرو 1 ار ام داكوغ، حيت كاين شي بروغرامات كيديروا لك السيمانه الاولى ليبرتروفي، السيمانه الثانيه كيدير لك على ما اظن لا فورس، السيمانه الثالثه كيدير لك لونديورونس، وغادي بحال هكا تتكمل 4 ديال السيمانات ديالك. وفي شي سيمانه تيدير لك بيراميدال وفيها دروب سيت وداكشي. دونك شوف انت اللي مسلكك. انا بالنسبه لي الطريقه باش خدمت كندير سميتو بروغريسيف اوفرلود. دونك كنت كندير سورشارج بروغريسيف، ما كنت لا كندير لا دروب سيت لا والو، حيت علاش تابعني الخدمه من موراها زعما لونطرينمون. دونك قلت غادي نمشي بهكا بازيك وكلشي. قسمت الوزن، واخا فت الوزن اللي كنت عوال عليه، حد ديك الوقيته كنت كندير مثلا، ما كنحملش انا نخدم بزاف بلا فورس خصوصا في ديك الوقيته. كنت ماكسيموم كندير 10 ديال لي ريبيتيسيون ب 60 كيلو، 60 كيلو فوالا. دونك تزادت ليا المهم ماشي تزادت ليا في لا فورس، ولكن ما عمرني ما تيستيت راسي. وديك القضيه ديال 1 ار ام ما كنتش كنتيستيها حتى دابا، باقي كنتزرى منها واحد شويه. حيت علاش راه ما كنديروش سبرينت، راه كنديروا واحد الماراطون، خصنا ما امكن اننا نطولوا في هذا الدومين هذا. دونك فوالا هذا ما كان. دونك ديروا واحد البروغرام، قسموه، شوفوا واش بغيتي ديروا دوك 30 يوم على 6 سيمانات. مهم يكون سكوات يكون ليكس افري داي. انا درت سكوات افري داي، بغيتي دير انت ليكس افري داي دير ليكس افري داي. كاين لي لا مورفولوجي ديالو ميم ادابتياش فوالا، ني با ادابتي مع السكوات. تقدر مثلا تزيد مثلا لي ديسك تحت من رجليك باش تكون عندك ديك لومبليتود كومبليت وكل شيء. المهم شوف كيفاش تقاد لا بوستور ديالك باش كضرب سكوات. كاين اللي كيقول لك سكوات ماشي موفمون مهم، هو بصح وماشي بصح، حيت لا كانت عندك لا جينيتيك وكنتي ملاقي ديال بصح في السكوات وفي الفخاد، خصوصا في الفخاد دير سكوات. حيت علاش كيديروا لك كيخدموا لك كوادريسبس شويه
من لي مولي باش نكونوا متفقين، راه ديك الهبطه اللي كتهبط كامله راه المولي عندك الشوفيه كتزيد، ماشي شوفيه، عندك الرجليك التيبيا كتزيد لقدام، المولي كيتيرا، داكور. دونك هادشي كامل في لا بيوميكانيك. لي زيسكيو كي تا هما كيدفعوا معاك لي فاس، سميتو لي زابدو في الكيناج، الدورسو ترابيز من الفوق، فاش كتشد لبارا كتكون كونتراكتي البيسبس ديالك، الكتاف كتولي عندك واحد لا سوليديتي ديال بصح، واحد لا باس كتطلعها، شنقول لكم، يا سلام. تخيل هادشي كامل مع لي في تيرموجينيك، لي في كارديو، مع لي في ديال تيستو بوستر سكوات، ماشي كضرب تيستو بوستر. تخيل هادشي كامل مجموع فيك، راه غادي تولي ماكينه ديال بصح. الا نعسي مزيان، الا كنتي كتريني مزيان، الا كنتي كتاكل مزيان، اما ما كنتي كدير والو من هادشي، الماكينه تخسر لك ديال بصح. دونك فوالا، ما نزيدش نطول، واخا 20 دقيقه بزاف، هاد البودكاست هذا طويل. المهم تهلاو في راسكم ونتلاقاو السيمانه الجايه.